عزيزي المشجع الجميل، الكابتن خالد الغندور زعلان ومتأثر جدا من العنوان المكتوب على غلاف مجلة النادي الأهلي بعد انسحاب الزمالك أمام النادي الأهلي، ونزل بوست على صفحته وعمل شير كده لغلاف المجلة وبيقول: هي دي الروح الرياضية، هي دي زيارة مجلس الأهلي للزمالك، هي دي اللي بتقلل الفتنة والتعصب بين جمهور الزمالك والأهلي. فعلا الأهلي مش طرف. هي يا كابتن خالد اللي مزعلك ومضايقك قوي كده؟ هل الكلام اللي مكتوب او في اي كلمه من المكتوبه دول هم مش واقع ومش حقيقه الناس بتالف من دماغها مثلا؟ لا، الهروب يعني الانسحاب، وده واقع وحصل بالفعل. وفوز الاهلي 2-0، ففعلا الاهلي فاز 2-0 بناء على جواب من رابطه الانديه. تمام، مفيش مشكله. هل الظروف القهريه اللي مكتوبه انت نفسك ما طلعتش قلت عليها؟ فاذا الغلاف كله ما فيهوش اي حاجه تدل على الفتنه ولا التعصب. طب ايه هو اصلا يا كابتن خالد معنى الفتنه؟ يا كابتن الفتنه هي ان اجيب حاجه من وحي الخيال او اجيب حاجه بناء على تفكيري والكلام ده كله وابدا ابني عليها اراء وابدا اعيد وازيد فيها واوجه الجمهور على الحاجه دي عشان تضايق الطرف الثاني. فهي دي الفتنه يا كابتن، بتكون حاجه اصلا مش واقعيه. في الكلام كله واقعي والكلام كله حقيقي وما فيهوش اي حاجه من وحي الخيال. اما بقى الفتنه يا كابتن فحضرتك اللي بتعملها، بدليل حضرتك لما طلعت مع احمد حسن واتكلمت عن ماتش الاهلي والالومنيوم وقلت ان الاهلي رفض يلعب مباراه الالومنيوم فالاتحاد اما اجل له الماتش عشان يرضي الاهلي. وهنا في تزييف للحقيقه وعدم سرد للواقع زي ما هو. ليه؟ عشان اعمل تضليل واعمل فتنه وتعصب زي ما انت بتقول، وفي الاخر اطلع واقول اصل الاهلي بيعمل ويسوي واحطه في جمله مفيده. اولا، مباراه الالومنيوم اللي انت بتتكلم عليها دي او هي مباراه ميعادها مش موجود داخل الاجنده الدوليه، ميعادها عادي جدا. فهنا الاهلي بيقول للاتحاد انا ليه العب بدون الدوليين ادام ده مش ميعاد للمباراه الدوليه؟ خلاص العب انا بالدوليين بتوعي براحتي. وكلنا عارفين ان الموضوع كله كان يخص الدوليين واللعيبه المفروض اللي هي رايحه منتخب مصر واللي حصل مع حسام حسن والكلام ده كله. الاهلي قال لك لا، انا هودي لعيبتي في ميعادها اللي هو بعد الماتش، الميعاد الرسمي. فاذا انا قبل الماتش العبهم بقى ما العبهمش دي بتاعتي انا، فانت مالكش فيه. فهنا الاتحاد عشان عايز لعيبه النادي الاهلي بدري عن الميعاد القانوني فاضطر ان هو ياجل الماتش، مش عشان الاهلي مش عايز يلعب. فهنا في خلط للامور وزرع للفتنه بشكل كبير جدا. ومش انت بس يا كابتن اللي بتتكلم في الجزئيه دي، لا، في زملكاويه اعلاميين كتار بيتكلموا، واخرهم برضو ان في حد طلع واتكلم وقال لك هو ليه الرابطه اصرت ان هي في ماتش الكاس والسوبر يجيبوا حكام مصريين ما يجيبوش حكام اجانب، وفي الماتش اللي كان هيتلعب امبارح ده جايبين حكام اجانب عادي عشان بس الاهلي طلب. لا خالص، على فكره الاهلي طالب ان كل ما يلعب الزمالك يلعبهم بحكام اجانب، ولكن هنا الكاس والسوبر مش اصلا من اختصاص او من تنظيم الرابطه، لا ده من تنظيم الاتحاد. والاتحاد اعلن ان اي مطوشه تخصه اهلي زمالك هيلعبهم بحكام مصريين، واللي مش عاجبه ما يعجبوش، مش مشكله، بس انا طلعت قراري وهنفذه. وبالفعل الاهلي كان طالب حكام اجانب ولكن الاتحاد رفض وجاب حكام مصريين ومشى اللي في دماغه وما مشاش راي الاهلي. لكن الرابطه عكس الاتحاد طلعت وقالت اللي عايز يا جماعه حكام اجانب يقول لي قبلها ب 15 يوم ويتحمل هو نفقاتهم. طلع الاهلي قال لهم الله يكرمكم انا عايز الاعب 3 فرق بحكام اجانب، الزمالك وبيراميدز والمصري. قالوا له تمام، قول لنا قبلها ب 15 يوم وادفع لنا الفلوس. بالفعل الاهلي عمل كده، وقبل ماتش الزمالك ب 15 يوم قدم الطلب وقدم الفلوس وهم جابوا له الحكام، مفيش مشكله. لكن الناس تخلط ما بين الرابطه هنا وما بين الاتحاد هنا بجهل، الله اعلم بقى متعمد ولا غير متعمد، المهم ان هو جهل. لا، وبيقولوا اصل الاهلي اللي بيمشي كلامه، ده الاتحاد مشى كلامه على الاهلي وما جابلوش حكام اجانب. اما الرابطه فهي اعلنت من البدايه اصلا وقالت اللي عايز حكام اجانب يقول لنا. فبيراميدز ما كانش بيطلب حكام اجانب في المطوشه الا لما بيجي الاهلي طبيعي وكان بيجيب له، وايضا الزمالك ما كانش بيطلب حكام اجانب في ماتشاته. فخلاص يا معلم انا اعمل لك ايه؟ انت معكش فلوس تجيب او مش عايز
حكام اجانب خلاص ارضى بالحكام المصريين والعب، لكن ما تجيش تخلطوا الامور على بعض وتلبسوها للاهلي وخلاص. هي دي يا كابتن الفتنه بعينها، مش تيجي تقول لي اصل الغلاف والتعصب والفتنه ومجلس الاداره وكلام من هذا القبيل. يا كابتن عيب كده، وما يصحش اصلا انك تطلع تنفخ في الموضوع ده انت وغيرك، مع ان الزمالك وكلامه الرسمي من المتحدث الرسمي باسم مجلس اداره نادي الزمالك قال لك الاهلي مش طرف والاهلي ملوش دعوه، ولكن حضرتك وغيرك زي اسلام صادق كده عايزين تدخلوا الاهلي في جمله مفيده وخلاص. واسلام صادق هنا طلع برضو نفس الشيء، اتكلم وقال ان الاهلي ومسؤولينه واعلامه بيتابعوا موقف القمه والازمه ما بين الزمالك والرابطه وبيتدخلوا في السر عشان ينفذوا اللي هم عايزينه. انت واخد بالك من الكلمه؟ بيتدخلوا في السر، مش ده زرع للفتنه؟ هل انت عارف ان هم بيتدخلوا في السر؟ ولو هم بيتدخلوا في السر انت عرفت ازاي يا قروب؟ يا قروب انت يا استاذ اسلامي يا جامد قوي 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 وبتعرف الاسرار والخبايا، عرفت ازاي ان هم بيتدخلوا في السر؟ مع ان زي ما قلت لك ان مجلس اداره الزمالك قال الاهلي مش طرف، ولكن اسلام صادق حابب ان هو يقدم نفسه لجمهور الزمالك عشان ان هو حامل حمى واللي بيدافع عن حق الزمالك وبيجيب حقه ومش عارف ايه، وسع يا وحش انا البطل اللي هعمل واسوي. ايه يا عم ده؟ مش كده مش كده، وكفايه بقى فتن وقرف وكلام ملوش اي اساس من الصحه. هو ده اللي بيعمل تعصب، اللي بيعمل تعصب ان اطلع اقول على حاجات مش واقعيه واحاول اثبتها واحاول اوصلها للجمهور، بل وزق الجمهور في نفس الفكره والاتجاه دوت عشان خاطر مصالح الشخصيه. يا جماعه خفوا مش كده، وارحموا عقولنا شويه بالله عليكم، مش كده ولا ايه يا عزيزي؟ عزيزي المشجع الجميل، قول لي رايك في التعليقات، وما تنساش تعمل لايك وشير، ولو مش مشترك في القناه تشترك وتفعل زر الجرس، لو بتشوفنا على فيسبوك يا ريت تعمل لنا متابعه. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.